هلا والله حبايبنا الطيبين، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله زينين. طبعا هذا الوسخ كله كانت هنا، وهسه حاليا احنا جاي ننظف بالموقع حتى شني؟ حتى نشتغل براحتنا. هسه توجهت هنا، اني راح اشيل هاي السيورة واحولها بالنص حتى شني؟ ما يعيقني، حتى اشتغل براحتي. وخرت هاي الصوندات. انا احب النظافة طبعا، يعني من اريد اشتغل المكان تكون نظيف. هاي السكلات الحمر كلها كانت فوق ونزلناها جوا. هذا اللي وياي اسمه احمد، اقول له احمد شيل الشيش، صفن. يا ابو احمد شيل الشيش، هم صافن. يا ابو احمد شيل الشيش وديه غادي، يقول لي وين اودي؟ يعني هاي المكان الكبير وهذا المكان هذا المساحة كلها، يقول لي وين اوديه؟ قلت له تمام افتح. قال لي هناك، قلت له اي هناك. واخيرا افتهم علي. هسه هاي صندوق زيت هناني جاي يلعب اثقال، راح يكسر راسي. وخر، شلنا السيورة، وهاي هنا خلصنا السيورة، حولناهن على ذيك الصفحة بالنص. طبعا حتى هاي لان احتمال تكون جسر، لحد الان ما نعرف هذا المكان ايش راح يصير بيه، لان ما انطونا مخطط وما انطونا تعليمات. فحولنا السيورة، راح يوقعني. حولنا السيورة، راح نتوجه للاسكلات. الاسكلات طبعا هاي اللي تصير هيك مثل المشبكات، ما اعرف انتم تعرفوها لو لا. فشلنا اسكلة، شلنا اثنين وركضنا بيه. لا ما ركضنا بيه، كنا نمشي. فابو محمد قدامي، نوع ابو محمد وين؟ لاحقك لاحقك ابو محمد، انا اركض. طبعا انا مشيتي سريعة. فهاي من موقع ثاني نحوله الى موقع ثاني. التور يشيله ويخليه بالموقع واحنا ننقله بيدنا لان التور ما يصل. فهاي الاسكالات نوزعه بالنص حتى نشتغل الجزوره على راحتنا. شمرها شمر على كيفك، كسرته. وهنا خلصنا، انتظرونا في فيديو ثاني.